مرحبا بكم في فيديو جديد. بلاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم الخوت غادي يكون واحد الفيديو اللي ناضي spécial. هذا الفيديو هذا spécial. قبل ما يبدا هذا الفيديو هذا الخوت، cliquez دابا على ديك abonner وخلي شي commentaire باش يحفزنا، طبعا واحد ال like حتى هو. المهم هذا الفيديو هذا الخوت خطير ديال بصح. واحد الدري من مدينة اكادير اللي خرج واحد اللبسه اللي خطيرة، كلشي صدمات اللهم بارك. هذا الدري هذا الخوت خرج واحد اللبسه اللهم بارك الخوت، يستاهل الخوت والله الا يستاهل دري، الله يعمر هذا. المهم الخوت بلا ما نطول عليكم هذا الفيديو هذا، اجي تفرج في الفيديو ودويت معاك في ال commentaire. يلا. بوجلودة شجدة. شوف واحد الشيطان الله يحفظك على العشية. احسن بوجلود غادي تشوفوا في تيكي واللهم بارك. هنا فينا كامل اللهم بارك. ما دابا كنبان كنبان هو احسن بوجلود غادي تشوفوا في تيكي واللهم بارك. شوف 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 حنا بزاف كي داير اللهم بارك عند خويا كامل. افضل بوجلود احنا ولاد الحاج. احسن حلاق افطو ولي بيحسني جي عند كيمو.